عندنا واحد المثل يقول لك: ما تخافش من الشبعان الا جاع، خاف من الجيعان اذا شبع. هذا المثل هذا ينطبق على توانسه. المهم، راني ندخل للتيك توك، كل ما ندخل للتيك توك نسيبهم يسبوا فينا ويعايروا فينا، والكعب ديالنا والكوافا ديالنا مازالهم يروحوا لعندهم، وراهم ينظموا في الرحلات باش يروحوا لعندهم مور العيد وفي الصيف. للمرة المليون اقول واكرر، اعيد واكرر، ما تروحوش لتونس، ما تروحش لتونس. اي كاينه مصر، وجهه سياحية بديله، كاينه مصر. روح لمصر تسقم لك يا ربي 7 ملايين، ولا تروح عند ناس راهم يحوزوا فيك وراهم يسبوا فيك. خلي عندك ذرة شرف، خلي عندك ذرة شرف، ما تروحش. خليهم في بلادهم، ربي يسهل عليهم. عام، عامين، 3 سنين تما يعرفوا قيمتك، ما يعرفوا باللي السياحة ديالهم طالعه بيك ماشي بحتى واحد. هذا message للتوانسه. انت تاني ما تسبش الملة وتاكل في الغله. ما تجيش تقضي من عندي خويا، مادام انا ماشي مليح ما تجيش تقضي من عندي. نتمنى من الكامل تجار الجملة surtout في الشرق ما تبيعوا لهمش ولا غليوا لهم السعر fois deux ولا fois trois. خلاص، فاض الكاس، تحملناهم بزاف، c'est bon. تحملنا الضر تاعهم، تحملنا الهضرة تاعهم والسبان تاعهم والشتم تاعهم. كنا دايرينهم خاوتنا، بصح هما حطوا يدهم في يد العدو وحطوا يدهم في يد الاسرائيل، في يد الصهاينه. ما دام حطوا يدهم في يد المغرب تسمى حطوا يدهم في يد الصهاينه، c'est bon. ان شاء الله السلطات العليا دير قرار تمنع الرحلات السياحية الى تونس. خلي الحدود مفتوحة بصح الرحلات السياحية تمنعها، ما كاش رحلات الى تونس. تحية الجزائر، السلام عليكم.